اخوانا نصيفطو واحد الفريخات للصديق ديالنا الوليدات. المهم كيفاش كنصيفطهم؟ اول حاجة غنصيفط ليه واحد شوية الماكلة باش يقدر يدي ليه نهار ولا يومين، و seringue، ونوكلهم ليه. التخليطه الخوت خصها تكون جارية شويه، ما تكونش قاصحة، ما تكونش جارية بزاف، ما بين وبين. المهم تكون ما بين وبين. وما نوريه، ندير ليه فيديو كيفاش يقدر يوكلهم باش ما يطراش شي غلط يموتوا ليه، ونعطيه نصائح باش الفريخات ديالو يبقاو ليه مزيانين. صحيح، النصائح الاولى الخوت هي فاش تخلط الماكلة خليها واحد المدة قليله باش تشرب، حيت كاينه الماكلة اللي كتشرب بزاف وتقدر تخنق لك الفرخ ديالك. donc بحال هذا خلينا واحد شوية، خصنا نزيدو واحد شوية الماء حيت ولات عاقده، هي ما خصهاش تكون، خصها تكون خفيفة على هكا واحد شوية. donc اخوان بحال هكا خصها تكون وسط النهار، وسط النهار تكون بحال هكا، ولكن الصباح خصها تكون قل من هكا، يعني تكون فازكه شوية على هكا، تزيد لها شوية الماء. حيت دابا غنصيفطهم ليه، خصنا نصيفطهم بحال هكا باش تشد لهم الماكلة هاد المدة ديال واحد ساعة حتى لساعة ونص. هانتوما الخوت الطريقة ديال التوكال، انت راه كتحلي فمو بحال هكا، ديري direct كتعطيه بشوية بشوية، انت كتخشيها كتعطيه بشوية بشوية، كتبع بشوية بشوية. دابا هي هنا راه داخله هنا، ماشي داخله على اليمين، داخله على اليسار، شتيها كتبع ليه بشوية بشوية، راه هو كياكل، ها هو كلا. شتيها طريقه ساهله، بزاف ديال الدراري ما كيعرفوش يوكلوا. شتيها بدات كتعمر، ما كتدفعش ليه في دقه، كتدفع بشوية بشوية من اليمين. ها انت من اليمين، عقلو مزيان وسير معاه بشوية، ماشي تحل ليه فمو تولي مطرد تقولي من اليمين، كتمشي direct. الله يستر. شوف كتبقى تدفع بشوية بشوية، صافي حتى كيبان لك صافي راه شبع، مبقاش باغي ياخذ، صافي كتخليها انت. الوليد راه كيبقى نقي، ما كيتوسخ ما والو، وها هو كلا. حنا نوريكم راه هو واكل، الله يجعل البركة. ما تعمرش ليه بزاف، حيت عمرتي ليه بزاف يقدر يضرو داكشي. انت الكريشه راه تبارك الله، راه هذا هو احسن عمر تقدر تهز فيه الوليدات من العش. علاش؟ هنا كيكونوا واخدين المناعة، وبحال كتعتبر انك خديتي choc باقي ما سامعش مزيان، يعني هذا دي تلقنو ان شاء الله الا كان فيه في تيسير الله راه ربي غيسخر فيه. راه كاينين 3 اخرين تما غنوكلهم، المهم بقاو معانا. هذا نزيدو واحد شوية حيت هاد الطريق خصني نعمر ليه شوية. شي دابا شبع، شوف الخوت هما راه واكل. شي دابا نشدو البياسه الثانية ديالنا الخوت. هنا راه صعيب تعرف العمر ديال الطائرة الخوت، كنعرفوه في العش، ولكن فاش كيتكساو راه صعيب تعمر العمر ديال الطائر. هذا كيتسمى نسق الزيبه، هذا احسن طير للتلقين، لا في الصحة لا في العمر ديالو للتلقين. هو هذا العمر هذا ديال 17 يوم حتى ل 20 يوم، من 15 حتى ل 20 يوم يكون طير تكسى كامل. donc طريقه ساهله كديرها، تحليها une fois غيذوق المرة الاولى صافي غي ما كيطلعوش داصلين بحال ولاد العش بزاف الدكجكيج وداكشي، بالعكس. ها هو راه كيدوز شي، انت اللي لاحظتو خو تحت منقار راه كيدوز. شي الله يبارك للصديق ديالنا من مدينة الرباط، والله يوصل أي مولوع على لهاد الفرحة اللي غيفرح بهم هاد الصديق. الله يسخر ليه الامور. نزيدو واحد شوية كما قلنا الخوت، كديها من اليمين ولكن كتمشي لجهة اليسار. شا ها هي كتدخل لجهة اليسار، تعطيه بشوية بشوية. اللهم بارك. البياسات الخوت راه زوينين. ايوا باغي يهرب بياسات راه اللهم بارك. ديروا لي الشدة ديال الجزائريين، عزيز عليهم هاد الشدة. تحية للناس ديال الجزائر عامة. الشدة اللي كيديروا الجزائريين. الطوير ديالنا ركلة، خصنا نعمروا ليه بزاف. الله يبارك. هذا في مواصفات يقدر يكون ذكر. البياسه الثالثة الاخوان على بركة الله. هانتوما كما كنقولوا، شوف من اليمين كتمشي لليسر، ها شا ها اليسر، وكتبقى تدفع بشوية. هو راه une fois كيذوق الماكلة كيبدا يسرط معاك شتي. هاد الطريقة ديال التوكال اخوت راه ما كتدسرش عليك الفراخ. بارك على هذا. ديروا لي الشدة ديال الجزائريين. كيموتوا على هاد الشدة الجزائريين. اصبر معنا وليدي، اصبر. زكا او واكل. هادي يمكن نتو، هادي يمكن نتو. ركزوا يا خوت على الكرسي صافية. الطريقة ديال التوكال قلنا من اليمين، ها انت كتخشيها الله يسر، كتخشيها واحد شوية، ها صافي، كتبدا تعطي بشوية بشوية. الله يبارك. هذا يقدر يكون طير الخوت، درت الله صلينا فيه كاع. هذا يقدر يكون طوير. راهم باقيين 2.5 Maroc 2025. Donc الاخوان وليدات وكلناهم، غنعطيو للدري الماكلة. هما راه ديتهم في كريطينه. Donc الاخوان غنمشيو نصيفطهم للصديق ان شاء الله. السورانكا هي درتها ليه هنا، الماكلة درتها ليه في هاد القنت، والوليدات هما هنا الله يسخر ليه ان شاء الله، يكون عنده شي طوير فينو باذن الله، والله ييسر الجميع. اللهم بارك، راه وصلوا بصحة جيدة خويا عبد الحميد، شكرا بزاف.